فنار بعيد صورة ملائمة. كثيرا، كيف حالك؟ لا علامة للسؤال ولا إجابة بعدما امتلأ الفنار بنا، وكان البحر صوتا مالحا، والوقت كان كساعة رملية، وشفاهنا مغسولة بالخوخ. نشبه وقتها منحوتة شمعية أخذت تذوب أمام فوهة المساء، ولم نكن متفضلين، بل انكشفنا مثلما المرآة قد سقطت على الأرض المناشف. كيف حالك؟ لا كلام يعاد، تنكسر الحروف كما تكسرت الشواطئ تحت موج الليل. هل هذه الحياة أم الخيال؟ كثيرة أحلامنا وقليلة فرص الحياة، وفي الفنار حكاية دخلت بنا نحو البداية. لا علاقة للسؤال بما لدينا الآن من شوق وأمنية، وفي صمت الفنار ترددت أسماؤنا وتحررت فينا اشتهاءات الجليد على صفيح ساخن.